مساء الخير عليكم يا ناس الخير، جوسبر كاع راكم لاباس ومهنيين في ديوركم. اليوم راح نقدم لكم وصفه. قلت لكم بلي عندي وصفات بزاف تاع لي بوم. اليوم راح ندير لكم ثاني وصفه تاع بوم. واش فيها هذه الوصفه؟ سهله، فيها زوج حبيبات بيض، فيها مغرف تاع لالوفير، فيها 80، فيها 100 غرام دو سكر نورمال عادي، حبة تفاح، وفيها 380 غرام دو فارين. هذه الاولى. جو في كومونسي. وفيها 80 غرام دو لويل، هو الزيت تاع المائدة. هنا جو في كومونسي. نسيت ما جبتش الفوي تاعي. هاوليك نحكمو ريسيبيون. هنايا نحكمو زوج حبات بيض. بسم الله، انا نقيتهم. فوالا، نرمي معاهم 100 غرام دو سكر. هاوليك نخلط غير بالبيض. ندخل السكر مع البيض. تاع البيض فوالا، نزيد نخلط. ندير شويه الكتله عندي باش نقدر نخلط. فوالا كانت بها هادوك اللي هما كتير. فوالا هنا نحكم 80 غرام تاع الزيت، 80 مليلتر سمحولي، 80 مليلتر. انا عندي هنايا الكبير تاع مليلتر. هنا عندي 30 وهي 80، وهنا عندي استنى نشوف. بسم الله، خدم الزيت هاد الكبير اليوم. هنا شحال فيها الكبير؟ فيها 60 مليلتر. هنا نديرو 60. بسم الله، 60 نديرو. فوالا هنا درنا 80 مليلتر تاع الزيت. نزيدو نخلطو مليح. هنا نحكم بس ما حاش ندوق نخلط بيدي. نحكم دابور. نشوف هنا نحكم هنايا الفارينة. قلت لكم 380 غرام دو فارين. تحكمي فارينة تكوني غبلتيها. انا توتافي نورمال غبلتها، تحطيها كاع يدك. فوالا تحكمي هنايا اون كوبير تاع لالوفير شيميك. فوالا تحكمي لا كوبير اللي باش نشربو بها القهوه.
اون كويير هكذا سا سوفي لارجومون. هاي لك نرموها هنا لهنايا الدوزان ونوريلكم كي نخلي لاباط تاعي تروبوزي. نوريلكم طريقه الدوزيام. فوالا هنا نورمالمون نستعمل يدي ما نستعملش هذا، نحبس هذا باسكو من بعد يدخل لي كاع يديك لاباط دو بريفيرونس جو في mettre les mains, ça sera mieux. باسكو لاباط راح تدخل في هاد لي ترو هادو وما تدخلش ندير لا كويير هادي معليش. انا ديجا هاهم نحطو هنا وندير بهاد المغرف الصغيره معليش باش ندخل لاباط. هنا نزيد نحي هادي بسم الله ونعجن بيدي. ندخل الفرينه بيدي ماشي نعجن باسكو ما لازملهاش العجين. لاباط قلنا فيها نعاود المقادير باش هكذا تفهموا. فيها 2 حبيبات بيض اونتي هما الاولين، فيها 100 غرام دو سكر، فيها 100 غرام دو سكر، فيها 80 غرام دو لويل، فيها 380 غرام تاع لا فارين، وفيها مغرفه تاع لا لوفير. هذا واش فيها. فوالا انا نلم لاباط تاعي نخليها في الريسيبيون ونوجد لكم الطريقه الثانيه. نخلي لاباط تاعي سو ريبوز ان بتي بو. هاي ليك شدت لاباط. فوالا نمسح يديا فوالا ندخلها ونوريكم المقام تاع لاباط. شوفوا لاباط كيفاش تجي، شوفوا كيفاش تجي لاباط، شوفوا ماشي يابسه، ها هي طريه. انا برك راني نلم فيها. فوالا هذا واش كنت نحوس. فوالا هنا نغلفها نغسل يديا ونعاود نولي لكم في مرتبه دوزيام ايتاب باسكو فيها 3 ايتاب. نمسحو يدينا قبل نغلفوها باش نخلوها ترتاح لاباط تاعي. غلفيها بطرشونه كيما تحبي نتي يا اختي واش عندك في الدار. ديري لها طريشنا، ديري لها هذا وخليها اسو ريبوز لو طون توجدي الدوزان. ما عندهاش ساعه اكزاكت، نعطيك الساعه زعما نقولك تجي مينوت ولا كي تكمل كي تبدا ديري لا كريم تاعها داك الساعه تروحي تخليها. فوالا نعاود نولي ليكم. هنا خلينا لاباط تاعنا تربوزي. سمحوني درت يدي. وهنا حكمت كاسرونه راح نخدمو مع لا كاسرون. هنا الكاسرونه واش فيها، فيها حبيبه بيض، فيها القارص نحي غير لابو. انا ما عنديش صفره لقيت هذه في الفريجيدير تاعي. عندي 2 مغارف تاع السكر، عندي 2 مغارف تاع نشا، وعندي 250 مليلتر تاع حليب. دوك تشوفوا معايا نحكمو هنايا بسم الله. نحكمو 2 مغارف تاع النشا او ميم بسم الله. وحده 2 ما عمرتش الزوجه.
ومن بعد نحكمو زوج مغارف تاع السكر. قلنا نحكمو زوج مغارف تاع السكر هكذا زوج، ومن بعد نحكمو نخلي مش مزال نخلي الفول تاعي نزيد نغسلو مليح نشفو ونجي هاوليك نحيو هنا لاكويير، ما نسحقوش لاكويير، نحكمو حبيبه بيض كنت غسلتها نخليها دايره هكذا دو كوتي باش نتوما تشوفوا معايا. قلنا نحكمو كسرونه، نحكمو زوج مغارف تاع مايزينا وزوج مغارف تاع السكر بور لانستون. تحكمي حبه بيض اونتشي ترميها فوالا بسم الله، تخلطي فوالا تخلطي ديجا هذاك فوالا تخلطي غير بالعقل فوالا خليهم بيان ما يدوبش لي درينا تطامي الحليب شوفي هنايا حليتهم هكذا باش شوفي وين يكون السكر مخبي. عاودي نديريه اليوم الزين ما حيش نستعملوا الباتر غير بيدنا، هذا واش نحب انا، ما نحبش كي نجبد الباتر ونجيب. هنا نحط 250 مليلتر تاع حليب نورمال من الفريجيدير، تجبديه وتحطيه بسم الله وترميه هكذا فوالا. ومن بعد تحركي قبل ما تحطيها في الماء لازم تحركيها مليح، دخلي كيما دخلتي البيض والسكر والنشا. هنا نزيدي تخلطي مليح فوالا خلطي تري بيان. هاهي هنا دوقاتيك نحكم السيترون تاعي، انا ماشي باش نحكمي هكذا السيترون، انا ما كانش عندي حبه صفراء، خدمي غير هكذا برك شوفي اين ترونش هكذا وطميها. سي نورمال تكوني غسلتي حبه قاص تاعك ونظفتيها ومسحتيها بلا ما نقولكم باسكو على بالي بلي تستعملوا كاع هكذا. هنايا دوقاتي اختي نحطها فوق الفرنو ونعاود لك. هنا شوفوها راني خرجتها يعني باش ما تتسقليش. هاهي نحي برك هذاك القارص هذاك صايي نحيه فوالا ما نديرلهاش. شوفوا اصبروا دقيقه نحي هذاك القارص بسم الله يا ربي سخونه ماشي سهله. نحي هكذا بالمقص باش يسير لي فوالا. شفتوا علاش حطينا القارص؟ غير باش تعطيني نكهه تاع لاكريم. دوكا هادي لاكريم نخليها سو روبوز نهبطها كاع تروبوزي اما طون تبرد باش هنا نحلو لاكاط تاعنا. لكن جا راح ندير هذا سخون ديجا بسم الله. هوب ندير هكذا نهبط تاع المغرف باش ما نقعدش نهبط بيدي ونعاود نحل فوالا. فوالا فوالا تحطيها في الفريجيدير فوالا. ومن بعد باسكو نضربوها تحطيها في الفريجيدير تبرد لك ونعاود باش نحلك لاباط. باش نحلو لاباط نزكم لو بلون دو طرافاي تاعي ونحلو لاباط. هنا باش نحل لاباط تاعي نرش لو بلون دو طرافاي توجور بالفارينه
سي اوبليجي. ونحكم لاباط تاعي بسم الله. فوالا نحكمها كاع ونبدا باش نحل فيها. قبل ما نحلها ندير لها غير هكذا فوالا بيديا هكذا فوالا، ومن بعد ندير انبول باش تتحلي بيان. انا شديت لاكميه تاعي ونحل لاباط تاعي بسم الله. رشينا فوالا لا فارين اوب اوب. هنا نحل لاباط مازال حبه تفاح. دونك نقول لكم كيفاش ندير لها. شوفوا دابور لاستوس ومن بعد نتكلموا على التفاح. اصلا انا درت لا كونتيتي صغيره واللي عنده توجور العائله توجور نقولها لكم ضعفي المقادير. انتي ضعفي المقادير اختي. هنا راهي طالعه معليش بلاك ما تجينيش من الدم فوالا. فوالا ندير هذا. قبل هذا نجيب لكم لو مول باش تشوفوا انا المول راح ندير فيه. نمسحو باسكو غسلتو ونجيب نشوفوا خطوطي لو مول اللي راح نخدم فيه صافي فيه. هنا نورمالمون شوفوا المول اللي حندير فيه هذا. واش هنايا انا كي غسلتو دوق غسلتو نديرلو شويه فارينه هكا لو طون باش ندخلو الفور. ما حبيتش ندخلو الفور مي نديرلو لا فارين هكذا. شوفوا نديرلو لا فارين فوالا هكذا باسكو شفتو انا في الحقيقه ولكن نعاود نقلبو فوالا هكذا. راكو شفتو هنا نحط المول تاعي هنايا نشعل الفوق تاعي 180 دوغري ونحكم. انا راح نكوبيهم في هذا. نتوما شوفوا كيفاش تكوبيوهم اي طريقه عندكم باش تكوبيوهم. فوالا وحده زوج ثلاثه فوالا. نحكموا هادوك ليتو هنايا ندوهم للمول هذاك اللي شفتو سيريكون. ندخلهم غير بالعقل. نسيي كيفاش ندخلهم غير بشويه باش ما يديروليش هذيك البلياج هذاك. مانيش حابه البلياج. فوالا هنايا تاني ندخلهم فوالا. دوك نوريكم كيفاش راني ندير فيهم. شوفوا عندي بزاف وصفات تاع لي طارت اون بوم. ودوكا نبدا نخدم معكم دي طارت لي كون طارت على فاني. حبيت ندير معكم على فاني ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش بلي اليوم دخلوا دراري المسيد. حنا في فرنسا دخلوا دراري المسيد. نتوما في الجزائر حتى الاكتوبر صحتهم. حنا لا دخلوهم. ما قدرتش ندني منا باش نخدم باش تشوفي. دوك نوريلك اختي كيفاش راني ندخل فيهم. دوك
اختي نفد غير لاباط، نفد لاباط هنا باش متزيدش تيبسلي. شوفي لاباط تحكميها بيد واحد وتعجنيها على خطره، ما تحكميش شويه وشويه. شوفي تحكمي لاباط تاعك هكذا على خطره هوب، ومن بعد باش تحليها دوريها مليح في يدك، ومن بعد باش تحلها اختي تحكمي هنا هوب. هنا نوريلك، هنا نوريلك باش ما نديرش البلياج، مانيش حابه ندير البلياج وحابه نديرهم شبان يخرجوا لي. فوالا زيدي تحكمي هكا قعدولي نزيد نحل 4 ان شاء الله ونعاود نوريكم. طبعا نحكم هذه لاباط باش نحلها بالحلال. اوب نعجن، اوب نعجن نحل 4. زوج 3 فوالا نزيد نحكم هوب فوالا. حاجه سهله، وتاني كل واحد يدي حبه تاعو. فوالا هوب فوالا انا عندي 2 كانت 6 8 8 11 12 هاكا تشوفوا فيهم. هنا كيفاش نوري لخواتاتي. دوك نكمل هذا، نكمل غير باسكو مازلت نحل انا تاعي هذه باش ندخلها للفوق. نوريكم باسكو لو بلون دو طرافاي مازلت ما نقدرش نمسحو لكم باسكو مازلت نخدم به، باش ما تقولوش بلي ما خدمتوش ولا ما عليها. نحكمو هنايا باذن الله. نحكمو امبون واش نديرولها، نغسلوها ومن بعد نحكموها اون دو. نجبد غير تبسي باش نحط تبسي. واش نحكم هنا، نقيها غير هنا لداخل شوفوا، ونقيها هنا لتحت راكو تشوفوا معايا. فوالا ونحكم لو ميليو. هذاك اللي يكون عنده الموس تاعهم سي بيان، انا ما عنديش الموس تاعهم اللي نحي لي هذيك الدائره كاع يدك. فوالا انا نقول هنا سي بيان. ومن بعد نحكم الدوزيام ثاني. هي حبه تكفيك، ديك اختار درت معاكم حبه، حنا الحبات كبار الحصول، وانتم الا لقيتو تفاح صغير يعني ما يستكلف لكمش بزاف، يا ربي 2 حبات نقولكم بدي. فوالا هنا ندير نمسح التبسيه ونجي هنا نحكم شتو تاع البطاطا. نحكم تاع البطاطا وندخل الحبه. حبيت انا نديرهم رقيقين، ما حبيتش نديرهم خشان. فوالا ديريهم هكا بابيلا، شوفي ديريهم هكا، حبيتهم هكا ما حبيتهمش هذوك الخشان. دوري معاه حبه تفاح تاعك. فوالا
على بها تقسم لك بزاف. شوفي ديري بليزور فوالا، ديري بليزور ورقات. تجبدي مليح باش تمتم يهبطولك. فوالا انا نكتفي بنص هاد الحبه، ولو كان يخصوني نعاود نزيد نقسم لا موتشي هذيك نقسمها. شوفي هكذا دخلي تهبط، دخلي تهبط. تري امبورطون تجي هكذا اختي، لازم باسكو باش نوريلكم كيفاش ماشي تكوبيها على نص. اللي تكوبات لك على نص معليش، باغ اكزومبل هكذا كيما انا دقتها اكسبري تسحقيها معليش، بصح ايسيي تخرجي حبه كومبلي باسكو انا حابين حبه كومبلي، البرج يعني كومبلي. هذه نورمالمون كان خدمتها من قبل بصح كون مع سي لا بروميير فوا باش تشوفوا على بها خليت نخدم مع خواتاتي باش يعرفوا كيفاش يقسموا التفاحه تاعهم. فوالا هذا كي تجي توصلي على فاه الي دور على فاه. بون انا نكتفي بهذه باش نوريكم كيفاش نديرها باذن الله. هنا تحكمي، هنا نحكم نغسل المغرف ونجيبها لكم باذن الله. هنا تحكمي باش راني نديرها بالبطاطين هذيك اللي خليتيها تبرد، البطاطا كيما نقولوا حنايا. فوالا لا كريم هذه خليناها تبرد لا كريم. شوفي كي بردت ما ديري لها لا زبده لا والو، هكذا تجي هكذا. تحكمي ان كويير، شوفي تحكمي ان كويير هنا وتعمري. دوك نوري لاختي كيفاش دير. اصبري ندير التفاح هنا وهنا باش اختي تشوف كيفاش راح نخدم. جيسبر راكي تشوفيني. فوالا هنا تحكمي ان كويير باش تهبطي امامتون باش تشوفي كيفاش جاتك. سبتله اوب زيدي اوب هادي كدا. فوالا انا كاع نتعلمو كاع يتيك نتعلم، مالغري نعرفو نطيبو نعرفو نديرو وما نقولوش نعرفو، باسكو نخلو الناس هي اللي تقول حنا لا نعرفو ولا ما نعرفوش. باسكو اللي نبقى نجوجي روحي الناس ومن بعد يقولوا بلي نحي شويه من الكتاب. كي تصيبي هذه لا كريم تاعك، كي تصيبي لا كريم تاعك خصاتك طيبيها، الي تري تري فاسيل. شفتيني كيفاش درتها. وتاني تمتم تمتم الجوز. فوالا سيو حنا نديرو هادو كاع الحبات ان شاء الله تكفيني. فوالا نشوف فيها راح تخلص وما كفاتنيش. عطينا هنا صابه باش نسكمها. الله يبارك الله يقوي الخير. فوالا هنا الحبيبات اللي خصوني. فوالا المغرف نمسحها.
البروي هادية باش منديرش لو بروي. نعاود ندير شويه هنا شويه هنايا. نمسح هذا نعاود ندخل هكذا البطاطا هذيك. فوالا هنا سي بون. نشوف هادي ماشي معمرة بزاف. فوالا هيا سي بون. هنا دوك نوري لختي كيفاش ندير. فوالا نغسل يديا وهنا نحكم التفاحة تاعي. شوفي التفاحة تاعي دايرها هكا شتي تكسرت لي باش الدور تكسرت لي معليش. هي نورمالمون ديريها هكا فوالا ديريهم في الوسط ومن بعد تنحل وحدها ومن بعد تحكمي. فوالا نوريلك وحده ومن بعد تحكمي ديري لها هكا تحكمي الاخرى ديريها هكا. تحكمي الاخرى ديري تعوجيهم شغل تعوجيهم شغل راكي تعوجي فيهم امامتو تدخليهم مليح. ديري لهم هكا كي شغل اون فلور. شغل اون فلور. فوالا راكي تشوفي نزيد نخدم معاك وحده تشوفيها. ديري هكا دخليها لداخل ومن بعد ديري لانفيرس روحي منا ومن بعد تزيدي حكمي الاخرى روحي منا باش تغلقي هنايا. تزيدي وحده هنا هايليك باش تغلقي الفلوره. انتي تعرفي تخدمي ومن بعد لا فلور تاعك انتي اللي تعرفي. فوالا هنا نديرها هكا باش دير الدائره الاولى. فوالا معليش ما تشدش بالك تقولي كي ما تشدلكش معليش باسكو راهو التفاح راهو رقيق. هنا ديري لانفيرس هنا جات منا انتي ترديها منا ومن بعد جات منا ترديها منا وتدخليها بيان. كي تشوفي الوسط ما تخدملكش مليح تحكمي هاك وتدخليه. فوالا باش لا تشوفي يا اختي نهبط شويه وقيله باش تشوفوني مليح. فوالا انا نطندني هكا ليكم. فوالا بدات كنت نخدم وحدي يسمحوا لي ما كنتش نشوف. تخدمي هكا الكاميرا يتبوجي بزاف نحبسها ومن بعد ديري باسكو ديجا في لي فاي على بالك لي فاي ديجا راهم هذا داخل هذا. essayez de faire voilà une fleur à ta façon. تروحي قلتلك كوش ما تروحيش دروات تروحي دروات ما تروحيش كوش ودخليهم. هنايا هادو الاولين شوفي شوفي حبي تروحي هكا وتدخليها هكا تدخل من بعد تروحي هكذا ديريها في الميليو. فوالا ومن بعد تروحي هكذا تدخليها ومن بعد تروحي لك هكذا تعاودي ديريها هكذا. فوالا ومن بعد تحكمي فوالا او ميليو. تحكمي اش قلت لكم ندير غير نص باسكو راني نشوف فيها بلي راهي بارد تكفيني. دخلي في لاكريم باتيس دخليها شوفي تدخل بالك تقولي ما تدخلكش تدخلك. فوالا ومن بعد حكمي هكذا
الفلورة تاعك عاودي ديري لها هكذا. يكون عندك شويه لا باسيونس باش تخدمي هذا، مي تخدمي ما تخافيش، جامي تخافي باش تخدمي حاجه. كي تكوني تحبي تخدمي حاجه سيداتي لازم تكوني مقتنعه بها باش تخدميها. انا ندير هكذا فوالا، من بعد ندير هكذا، هذه صغيره ما نديرهاش، ومن بعد ندير هكذا. من بعد نجيب واحده تاني نزيد ندير هكذا. توقفيهم فوالا وتخدمي هنايا الوسطانيه توجور تحطيها، ومن بعد ديري هذوك روزان فوالا. ومن بعد هكذا تحكمي وحده تانية هنايا توقفيها. شغل يا خوتي كيما تشارك العريان ديري له الفلوره تاعو، ديريها غير بالعقل ما تخافيش. هذه هي وانتي تخدمي فيها. انتي تقولي مانيش نغيسي بصح لا راني ندخل في التفاح. هاو التفاح راهو يدخل في الكوتي اللي راني ندير التفاح فوالا، الكوتي هذا والكوتي هذا ويروح في الكوتي هذا. تشديها هكا باش تعرفي بلي راكي في الفلورة. تشديها التفاحة تاعك اذا حبيتي فوالا، تدخلي هنا ها هي وديري هكذا، باسكو ما تقدروش ديروهم خشان امبوسيبل. وتعاودي ديري فوق هذه، شوفي فوق هذه ديري ها فلورة، ومن بعد تهبط مع طيابة، ومن بعد ديري لها هنا تلصقي لها هذه فوالا. ومن بعد هنايا ومن بعد تحكمي هذا ومن بعد ديري هذا. قلت لكم تجيكم كي انتو تقولوا واش راكو تخدموا، وانتوما راكو تخدموا في التفاح هكذا فوالا. هذا في الميليو تحكميه كاع يديك هكذا، شوفي تزكميه كي الفلوره هكذا تحطيه فوالا في الميليو. من بعد تحكميه لو كوتي هذا اساسا نقطعه يدي تجي بشي ماما عاود نديرهم رقيق اوب فوالا. شتي ما تجيش رقيقه كيما نبيشيها هكذا، ديريها هكا خشينه بزاف. شتي كيما وجعتني يدي الاخرانيه نبيشيه في الموس. شوفوا هنايا هاي ليك نورمالمون. هنا واش ديري لها اختي؟ ديري لها غير تحكمي شويه سكر وديريه في التفاح ديالك، شويه سكر هكذا فوالا. انا حطيها هكذا باش يجي دوي فوالا. باسكو نعاود لها بالسكر كلاصي aussi. هذه هي ندخلو الفوق. نعاود نولي خواتاتي هامليك غنخرجو من الفوق. شوفوا كيش خرجوا، شوفوا كيش يولوا. قلت لكم ما تخافوش هذيك لي بوم ميم يكونوا رقاق، سيو تتحكموا نتوما في لي بوم تاعكم. شوفوا كيفاش يجوا خوتي، شوفوا هاي ليك النظره تعطيكم. هنا نحكم السكر غلاس بلا ما نزيد نديرو في لا باسون ولا نديرو في لا باسون سا ميو. سمحوا لي دقيقه برك نجيكم.
نديروش كيما القرع درنا له درنا تاع الاول درنا لها القرفه. هنا ما نديروش القرفه، نكتفي غير بهذا هكذا. شوفي هذا قلت لك عندي بزاف نوعيه طاختو بوم. هنا لازلت نزيد ندير لكم واحده ان شاء الله باذن الله. ابوني ولايكي وعلقوا وبعتوا باسالوتخ بوش à l'oreille. Voilà, c'est bon, ça suffit largement. هاهم شفتوا بزوج حبات بيض واش نقدروا نديروا. نقول لكم باللي ابونيفو لايكيو. نقول اللي راهم يديروا لي كومونتير يعطيكم الصحه. ميرسي بوكو على لي كومونتير اللي راكم ديروا لي. نقول لكم بوش à l'oreille. نقول لكم بارطاجيو لي كوبي لا فاميل. ما راحوش تندموا، ما راكوش تندموا، راكم مع الصاب فيفي. نقول لكم باي باي.